شغلي اضاءة بالله هون. يعني لا ضوء حلو. لا كثير حلو. ضوء حلو لما يكون عتمة. طب بدك نخلي عتمة نشوف ضوء؟ انا هزير ليش عم بقول لك خلي هي الكاسة؟ لأنه عم تقلب الشمعة. هلا لأنه حاملينهم وعم نتمشى فيهم ما شاء الله. ما بدك تقلب الشمعة؟ ايوه هي جابت الزرقاء. يا سلام سلم. يلا اطلعوا. حطيتها على قلبك. لا تقلي لي ولا بقلك. شو؟ الطقم اللي انت جبته. الطقم اللي انا جبته رح ينحط هون بالصدر ورجله هيك لهون. ما رح يصير حلو. طيب كيف بدك تسوي انت؟ ليش؟ لانه هون في عندك اوه اوه برغشة سكروا. هاي فراشة، عندك هون فوتو. فانت بدك انه يكون هيك؟ بدك اياه يجي هيك هيك. Yes. كمان بصير حلو. ايه. اما اذا بدك اياه يجي هيك يعني وهيك ما حلو. او هيك هيك. يعني ما حلو. إيه. معناتها المرجوحة لازم تجي هيك. ايه عادي. بصير اللي بيقعد هون على المرجوحة بصير مقابل القعدة. ايه وين المشكلة؟ الوقت انا مشان اذا كنت قاعدة هون مستجمة ومتسطحة اكون هيك يعني وشي لهون ما حدا عم يشوف. عود عود جنب اختك عادي، خلي مريتا تقعد، عدي مريتا. فهمت علي؟ كون هون ما حدا عم يشوف. ايه فهمت عليكي. قوم شوي مرة انه هي بكون ظهرها هيك نور على الفلل مثلا. ايوه ظهري هيك وانا قاعدة مع المقابيلي. بابا هي نظيفة؟ قوم شوي. ايه نظيفة بابا. قوم شوي. حبي الصوفة اللي جبناها اليوم مثل ما عم اقول لك نحو التالي، حينحط ظهر ايدها من هون لهون والقعدة الطويلة هون هيك. عرفتي؟ بغض النظر لو فاضي هون شوي. ايه هيك تمام، تجي عادي. حلوة وبتوسع على فكرة، تجي perfect 100 100. هون الطاولة، وبعدين بتجي هون المرجوحة طالة على على الصوفة. صراحة المرجوحة هون. هاي المرجوحة تحطيها هيك. فينا نقعد هون، فينا نشوف هون. Yes. لا هي المرجوحة حبي انا ما بدي اشوف حدا. ها؟ ما شو؟ اذا قعدنا نشوف هون قلت انا هي المرجوحة ما بدي اشوف حدا. ليه؟ شوي شوي ميمي. عمالك تخليها هون زاوية. Yes. بدك تفتليها. والله هي الوردة خرافية. لا كمان فتليها هيك شوي. كمان كمان كمان. هلا ماري هلا. ايوه هيك perfect. والله بلا شو فيها هيك perfect بلا زاوية. بس ليكي انه مو شرط زاوية، فينك تحطيها هيك وشها لعندي. هلا هيك تمام. نوشة ميمي فينك وشها لعندي، يعني مو شرط زاوية. قوم بابا، قوم بابا. قوم شوي ماما. Okay بنحط شرط زاوية. قوم. اما تيجي طويلة هداك الجنب حلو. لا هون طويلة، ما حدا بيحط الطويلة على الإطلالة فورا. الطويلة هيك جاية. ايه لأنه اللي بده يقعد على الطويلة لازم ما يكون ظهره هيك، لازم يكون ظهره لقدام. يعني انت شو رأيك؟ انت حكيت أحسن. فهمت علي؟ انا مشان تكون مقابل هي. هي already هي هيك حتكون مقابل. ليش؟ انا عم اقول لك اذا كانت القعدة هون والطويلة مثلا هون، حتيجي الطاولة هيك هون مقابل المرجوحة. فهمتي علي كيف؟ بس اذا حطيناها هلا هيك حتيجي الطاولة إيه هون. بس يا حبي الطويلة انت بتقعد عليها هيك صح؟ مقابل الطاولة، فما حلو انت تقعد وظهرك هون. ما عادي في هون قاعدة. لا لازم تقعد تحطها هيك، واللي بيقعد هون حيصير قعدته هيك. طيب انت شوف هون انت وشوف هون. طيب رتبيها انت بمعرفتك. خلص مثل ما قلت لك حنحطها هيك هيك مثل ما انت حكيت. تمام؟ تمام. وهي يعني وين هيك تحطيها؟ هيك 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 تجي وتجي لهون. بس. طيب وهي الوردة؟ هاي بنحطها هون الوردة. هون يلا جيبي لنا اياها ميمي، حطي لنا اياها هون. على فكرة حتى هون فيك تحط شيء كمان. ايه بس ليجي الطقم ما فينك هلا. ما انا عم بقول لك كمان بدنا هون. خلي يجي الطقم بعدين نشوف نحن الترتيب. ايه نرتبه اول. ما تحطيها كثير بالزاوية، حطيها هون. ايوه بعد شوي ميمي. ايوه بس انا برايي اتركيها هلا نشوف بركي غيرنا مكانها مشان ما تفردي العروق. ما انا هيك بدي افرد العروق هدول. يا سلام عليك يا نور، والله كثير حلوين. هي لازم تفتل اكثر شوي. شو هي؟ بس خليني اول شيء افرد العروق. بس هي كانه عم تطلع. اي وحده يعني؟ هي هي المخدة تبعها لازم تكون مثل هيك، سويها ميمي. انا بظبطها. هي مو عم يطلعوا عليها، عم يتسلقوا تسلق. عم يسحبوها سحب. عم يسحبوها سحب لجوا. والله هديك حلوة، هديك اللي حطيناها. هاي الوردة بالزاوية. اي والله والله الأجواء خرافية. يا سلام سلم. هاي ال play area الأبطال عم يلعبوا. Perfect perfect perfect. كثير حلوة، كثير حلوة اجت. والله هيك كثير كثير حلو. بس هو نحن يعني نور حطها بهذا لنشوف هي شوي. ايوه هلا هيك نار، هيك صار.